لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه ومن اتبع نهجه أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أوتيت علم الأولين والآخرين أو كما قال عليه الصلاة والسلام। आज की इस तकरीब में तशरीफ़ फरमा हज़रत मौलाना मोहम्मद उमर महफूज रहमानी साहब, सेक्रेटरी ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड, मौलाना अब्दुल क़य्यूम साहब कासमी, मौलाना हाफिज़ मुख्तार अहमद साहब मिल्ली और दीगर हुफ़ाज़ व उलमा यहाँ इस वक्त जामिया शाह वलीउल्लाह मस्जिद की इब्तिदाई तकरीब मुनाक़द की गई है। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين